وأتمنى أن أستمر بها. بارك الله بك أستاذ محمد سرحان الشعباني. الغربة أكلت، حياك الله. الغربة أكلت من جرفنا الكثير كشعراء. هل أثرت الغربة بمحمد الشعباني وأنت الآن تقيم أو انتقلت للإقامة الدائمية على ما أظن إلى عمان؟ أي نعم، هاي قصيدة إلي يعني تعتبر رسالة للطائفيين اللي يريدون يقسمون العراق. نعم. يقول كنا فد قلب نتوزع بشريان، وكل من للوطن يتحدى بدواره. ابن ذي قار طلع اسمه بأرض كركوك، وسكن ابن الرمادي بوسط العمارة. نعم. ماكو اسرار اخفيها واضم عليك، كل من للخوي يتحدى بدواره. حالات الليل لو هبهب نسيم البيه، بعشق ورده وبدر نقضيها سماره. اصيحان بعجل وانت تصيح بشاه، للبصره واهلها وعشق عشاره. ما نسمع خبر عاجل ولا تفخيخ، بس داخل حسن لو عزفته وتاره. ما نسمع خبر عاجل ولا تفخيخ، بس داخل حسن لو عزفته وتاره. انقلب ميزان حبنا ولا درينا صار، لو باقى وجفوفه وضاع معياره. اللي يقتل بيك صبحيه اجانب ليل، اللي يقتل بيك صبحيه اجانب ليل، ذبح ابني واخويا الهدمه وداره. تعال اقعد قبالي وخلنا حاشيك، تعال اقعد قبالي وخلنا حاشيك، بفرد موضع صبرنا بليلة الغارة. عمر من انجرح كاظم اجا وداواه، سحب دمه وتبرع من اجا جبارة. خلص من انجرح كاظم اجا وداواه، سحب دمه وتبرع من اجا جبارة. الحرب انواع بس فيها الفتن اعلام، والفتنة صفت شو صارت بشارة. كل مسؤول عنده من الحزب يحميه، وانا وياك جار ما عرف جاره. انكشف وجه الظلام وبانت الانوار، وبس ابن الاصيلة نور انواره. عرفنا الكان يحميها ويبوق الدار، واللي يصرف عليها بظرف دولاره. ما حس بخت ابن الرماد شلون، ولا موقد اهن الماطفة ناره، ولا موقد اهن الماطفة ناره. وسلامتك. سنت وصح لسانك ابو علي، اجدت والله هذا الصوت وهذا الكلام الذي يثلج القلب. هذا العراق الذي يحاول الطائفيون تمزيقه لن يمزق وفيه هكذا أصوات. العراق واحد موحد رغما عن أنوف الطائفيين. العراق سوف يبقى للعراقيين فقط. أما من جاء على ظهر الدبابة أو من جاء من خارج الحدود ويطالب بتقسيم هذا الوطن وهذا النسيج الجميل فعليه أن يغادر العراق، عليه أن يغادر غير مأسوف عليه هذا التراب المقدس. سوف لن يقسم العراق ما دام في العراق رجال ينبضون بالوحدة، رجال يتحدثون عن الوحدة، رجال يقاومون كل من تسول له نفسه بتمزيق وحدة العراق. الأستاذة لميس.